السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى لكم تكونوا بصحة جيدة. كما كتعرفوا ديما كنقول لكم انا هاد البلاصة هادي متبعة دابا عام و8 شهور، قد قد تقريبا عام، ماشي تقريبا، عام و8 شهور فعلا. ال parking اللي كنت عاودت لكم ديال اللي على حي الريجينسي ها هو قرب يسالي الاعمال ديالو، الناس خدامه زوينين. المهم بقى لهم غير الجرد، غير الربيع والطريق منين يدوزو الناس. هما راه جايين غاديين معاها لانه ولا كيدوز، واصلا راه غيولي يتسد، ما يخليوش محلول. وراه فيه ال parking، هو غنوريه لكم لانه فيه فين يجلسوا الناس اللي جاو وليداتكم وجيتو نتوما. ها هو زوين، كريسات زوينين، كريسات فين يلعبوا الدراري. الجردايه راه كيصاوبوا فيها. ال parking هو هذا، ها هو اللي جاي من شارع جيش الملكي على الجهة الاخرى، اللي جاي ساحة ماريشان يدخل من هنايا. تبارك الله داكشي زوين فين يلعبوا الدراري، زوين والله الا زوين. انا كنت باغي نخليه تيكمل بمرة ويتحيد الحجار وهادشي واللي يبان فنو زوين. تبارك الله الديكورات حداكم، ما بقاش نزعزع بزاف، ما نطولش عليكم الفيديو. تحياتي لكم تحياتي لاختي هاجر اللي في ايطاليا، اللي اخت سكينه، وتحياتي لخويا مجيدو من هنا حتى السلميه. تحياتي لكم جميعا، وتحياتي لخالتي مليكة راكي عزيزه وغاليه، بارك الله فيك. انتي البلاد شحال هادي ما شاش، ها انت راه الناس راه خدامين كيصاوبوا حتى من ال palais، هما راه كلهم بحال هكا زوينين، راه غادي داكشي كيصاوب زوين. كنت بغيت نقول واحد الكلمة على ذاك ولكن ما جات، صافي خليه. هو اصلا كلا كنيتو عيب، مسوق هنا وحاضينا وحنا كنقادو في بلادنا، والله يخلي لنا ملكنا ويخلي لنا الشعب ديالنا. الحمد لله مفاهمين مع بعضياتنا، الحمد لله ونشكروا. هذه هي الطريقه، هذه من يعاودوا يدوزو الناس، هذه هي الطريقه. هما مساكن غاديين باقيين كيصاوبوا فيها الشيوم تيكملوا تا الراس. وهاد الدخلة عاوتاني ديال ال parking الجهة الاخرى ها هي، غادي نقطع ونوريكم ال parking. واخا ما انا ما بغيتش، طلبت السيد كندخل ولكن هو جبت لي مشاكل. ها هو مركز المدينه، هذا الخروج ديالو هذا على خوف الله اكبر. هنا هاد خوتي غنقول لكم هو هذا ال parking والاذان الظهر هذا. المهم هذاك الشيء راه زوين وفن، واللي بغى يجي ويجيب وليداتو يجي، راه شارع جيش الملكي، راه سوق اللي فيه الدراول مع العوازه كما كتشوفوا. راه هو شارع جيش الملكي اللي كيدخل شارع طاهر العلاوي، هو هذا، ها هو. هنا غادي نقول لكم انتم في رعاية الله وحفظه ومع السلامه، واللي نسيناه يسمح لينا.